السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في قناة Cuisine Massa. نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نخدم معاكم plat تقليدي على طريقة تاع العراس اللي تاكلوه في العراس، كالماكلة تاع العرس وتعجبكم. هذا ال plat بنتو ولا اروع و plat présentable، بنة، يعني كل شيء فيه كامل مكمل ما شاء الله. هاوليكم وطري من الداخل ماهوش ناشف. نعطيكم كاع les astuces تاوعو و ما عندي ما نقول لكم فيه، يعني نتمنى انكم تجربوه. تقدروا ديروه مناسبات، تقدروا ديروه في رمضان، تقدروا ديروه لضيافكم. Plat قمة بامتياز، يعني ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوا الوصفة، نتمنى انكم تجربوا الوصفة وتردوا لي الخبر. ونزيدكم حاجة، نتمنى منكم j'aime واشتراك وتبارطاجوا la vidéo، تخلوا لي تعليق. نتمنى منكم الدعم. نجوزو المقادير مع طريقة التحضير. في طاجين حطيت قيس زوج مغارف تاع زيت، زدت عليهم نص مغرف تاع السمن ولا مارغرين. لهنايا الزيت والمارغرين على حسب ال quantité راح ديريها تاع الطاجين تاعك. زدت عليهم morceau تاع الدجاج، ال morceau تاع الدجاج لهنا شيء اختياري، وزدت عليهم شوية زنجبيل وشوية تاع كركم، وغطيت الطاجين تاعي وحطيته فوق الغاز حتى كي ذاب معايا داك السمن كامل وتقلى معايا مليح داك ال morceau تاع الدجاج باش نزيد المقادير المتبقية. دروك هاوليكم تشرب كامل معايا هذاك السمن والزيت وديك البنه. زدت عليهم شوية تاع بصل. ملاحظة، تعرفوا باللي الطواجن التقليدية لازم ديروا معاهم مع الزيت ديري مارغرين ولا السمن باش يعطيك واحد النكهة spéciale. ولا هنا زدت عليهم شوية تاع ثوم كيما شفتوني ونقلي. ملاحظة، انا ليه ذاب معايا البصل parce que واش اسمو الطاجين تاعي تاع الفخار سخون، يعني ليه ذاب. ملاحظة، لهنايا الطاجين تاع الفخار حبيتيه يشد لك ولا الطاجين تاع الطين كي تمرقيه مرقيه بالماء سخون. لهنا بعد ما ذاب البصل ليه زدت له شوية تاع حرور، شوية تاع الملح، شوية تاع راس الحانوت، ومن بعد زدت عليه شوية تاع معدنوس. ملاحظة ان المعدنوس هاوليكم محرك مليح حتى يتقلى ويتشرب هذاك ال morceau تاع الدجاج كامل ديك البنه. Normalement لهنا نزيد له شوية تاع المعدنوس، انا نسيتو حتى كي مرقت باش درت المعدنوس. نتوما لهنا في هذه المرحلة ديروا تاع المعدنوس باش يتقلى معاهم ويعطيك نكهة ما شاء الله. لهنا درت قيس زوج كيسان تاع الماء. ونزيدكم حاجة، الملاحظة، قلت لكم الماء ما ديروش بارد لان الطاجين تاعهم قادر يطرطق مع السخون، راه سخون وتزيدوا عليه البارد قادر ينشق لكم الطاجين. حابين تحافظوا على الحوايج تاع الفخار ولا تاع الطين. L'essentiel، قلت لكم انا نسيت باش ندير معدنوس من قبل، درتو دروك ودروك نغطيه ونخلي الطاجين. قبل ما نغطيه نكمل الماء عليه parce que الماء سخون، نكمل عليه نحط عليه الزيتون ونغطيه ونخليه يطيب مع ال morceau تاعي تاع الدجاج. هاوليكم ملاحظة ثانية، الزيت اللي هنا راه مغليته زوج خطرات، ولا تخافوه يكون مالح بزاف ديروا له شوية تاع فرينه، ديروا له شوية تاع فرينه، oui يمص كاع الملوحه هذيك ويمص حتى المرورية. من جهة واحدة اخرى حكمت المقله تاعي درت فيها شوية تاع زيت وفرغت فوقها البصل تاعي كما راكم شايفين، ونخلوه حتى يذبل البصل تاعي باش نزيدو عليه، ها لكم ذبل، باش نزيدو عليه اللحم تاعي. ملاحظة، اللحم اللي انا في هذا الطاجين الا حبيتو هو في الاصل تاعو باللحم، بصح الا حبي يعني موجود من الموجود، حبيتي تجربيه وما عندكيش ديري الدجاج، يعني poulet haché، يعني اللحم تاع الدجاج المرحي ولا تاع ال dinde ثاني. ولا بغيتي ديري تاع ال dinde حاولي ديري تاع الشاورما، تاع الشاورما ثاني تجيك bien، تجيك يهبل. L'essentiel هذا رطل تاع اللحم فرع درتو لنا في هذا البصل، وقلنا البصل لنا على حسب ال quantité، كل ما تكثر البصل يجيك طري la recette تاع الوصفة تاعك هذه. ومن بعد زدت عليهم الثوم بعد ما طابوا، شوية تاع الملح، وزدت عليهم شوية تاع حرور، شوية تاع كمون اللي راكم شايفين ندير فيه، وحركته مليح. ملاحظة، اللي شفتوا اللحم تاعكم طاب دروك راح نزيد لهم شوية معدنوسه. اللي شفتوا اللحم تاعكم طاب وبقى فيه الماء نتوما لازم تزيدوا له. باش ما يطلق لكمش داك الماء ويجيكم ناشف. بصح الا شفتوه طلق لكم داك الماء تاعو نزلوه، من بعد زيدوه للبيض ولا خدموا به ديروه في الطاجين ولا l'essentiel داك اللحم الماء تاعو هذاك ما تخلوش ينشف. هاوليكم بعد ما طاب شفتوا المعدنوس ليه طفيت عليه، اللي فات لي زدت له المعدنوس طفيت عليه، يعني ما خليتوش حتى طاب المعدنوس فوق الغاز. ومن بعد حكمت البيض تاعي، لهنا درت البيض تاعي شوية ملح ودرت له شوية تاع حرور. ومن بعد راح نفرغو فوق ال viande hachée تاعي. ملاحظة تاني لهنايا البيض على حساب ال quantité تاع اللحم، ولا شفتوا البيض عندكم قليل واللحم عندكم قوي زيدوا له crème fraîche ولا زيدوا له شوية تاع حليب ولا زيدوا له ديك المرقه اللي قلحتوها من اللحم اللي كنت نهضر عليها، وخلطوا مليح. انايا جاني لهنايا شوية ناقص، زدت له شوية تاع الماء تاع اللحم اللي كي شفتوا طلق الماء تاعو بزاف، ايا قلت نحافظ على ذاك الماء باش même فيه البنه وكل شيء، قلت نستغلو. زدت شوية وزدت حبه تاع البيض، زدت له حبه تاع بيض كيما شفتوا دروك، وزدت له شوية تاع الماء تاع اللحم هذاك اللي كان يطيب بعد ما برد bien sûr. ودروك رايح نحكم ال moule تاعي ولا les moules اللي عندك، كاين اللي يديروا عندي individuel، وتفرغي فيه هذا la farce هذه. انا لهنا ندهناتو بالمارغرين كيما راكم شايفين نفرغو. ملاحظة لكن ال moule تاعك هذا الاسطوري كيما يسموه يسيل منه من ديروا له papier cuisson، يا ديريه كامل يا ديري ب les côtés. هذه ملاحظة. ملاحظة واحدة اخرى، كاين ناس او من بعد نسوي الوجه. ملاحظة واحدة اخرى حنقولها لكم، كاين ناس يقولوا لي بلي تهضري حتى المقادير يفوتوا. عباكم علاه نهضر هذيك الهضرة؟ parce que نبغي نمد les conseils، نبغي نمد نصائح فيها ولا هذا ما كان. l'essentiel كلشي تبعي واش راني نهضر راكي حتفهمي. نقطعوا les morceaux تاع الدجاج تاع الفرماج اللي عندنا ونستفوهم فوق هذاك la farce اللي درناه. لهنا les morceaux تاوعي انايا جاوني صغار par rapport لل moule، تقدري يعني ديري قيسهم، تقدري اللي ما عندهاش دير râpé، يعني الجود الموجود. l'essentiel الانسان ما شو نقولوا احنا يجرب، ما يقولش ما عنديش. نحطوه في ال four خلوه حتى يطيب. ودروك راح نولو الطاجين تاعنا، هاوليكم كيفاش جا، الله الله عليه مجمر، والمرقه عاقده خاطره الله الله كيما راكم شايفينها، واحد الريحة راهي تعطي ما نحكي لكمش. راح نعطيكم واحد الملاحظة و même temps astuce. حنا الطاجين لو كان تعرفوه تاع طاجين الزيتون بالزروديه، شوف السر تاع الزروديه تكسر المرورية اللي في الزيتون اذا كان مر. وبما ان الطاجين تاعنا راح نديروه بلا زروديه، اذا حسيتو فيه شوية تاع مروريه زيدوا له شوية تاع سكر، والسكر toujours على حساب ال quantité تاع الطاجين تاعكم. ودروك نرجعوا للمجبن تاعنا. هاوليكم بعد ما طاب وتحمر من فوق، تاكدي بلي طاب اللحم تاعك، طيبيه خليه حتى يبرد مليح باش تقدري تقصيه. ما تقدريش تقصيه كيما هكا parce que ال fromage كي يكون سخون يكون سائل، يعني مبقالكش طبقه خشينه. ولهنا راح نوريكم الطاجين تاعي بعد ما وجد، والريحه ما نقولكمش والبنه ولا اروع. هاوليكم ما شاء الله. نتمنى منكم la partage للفيديو، نتمنى منكم j'aime واشتراك لاول مرة تشوف الفيديو تاعي. هاوليكم البنه والاروع. قلت لكم تقدروا تستغنوا على ال morceau تاع الدجاج وتحطوا غير هذاك المجبن هذاك في الوسط، تدوروا عليه الزيتون ولا جلبان ولا sauce blanche، sauce قولي لي نتوما زيتون effilé، يعني شيء اختياري. الطاجين ماشي لازم ديري زيتون، هذه بيكون في بالكي ماشي لازم يكون زيتون. دوك راح نقص لكم ال morceau باش تشوفوا القوام تاعو والبنه، ما نحكي لكمش، جربوا ردوا الخبر. هذه ذوقوا خدموها وردوا الخبر. هاي ليكم البنه ولا اروع و même présentable. العرضة رمضان. ونزيدكم حاجة، صدقوني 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 الوصفة تاع العراس مانيش نكذب عليكم. نتمنى منكم تجربوا الفيديو la recette وتردوا لي الخبر.